أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي فالنور بجنتها في كتاب الخلاق في صحبة أزهار قصت بالصدق حديث الإشراق وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق فأثير براءتها سحر أمثال رزينة أخلاقي وجنى تسبيك ثقافتها تأتي كالنبع الرقراق أما الأخلاق فجوهرة تبدو كالضوء البراق وتفاؤل رغد يمنحنا بشرا في أقصى الأعماق وريوف تحلق مبدعة بسماء الإبداع الراقي وسجا تمتاز بإيثار وتبيع الفاني بالباقي الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق ومشاعل خلق جذاب وتحيط القلب بميثاقي لينا بالذوق تعاملها حازت إرضاء الأذواق ولدى الضراب بشاشتها تتهادى كالنهر الساقي هبة تتقدم واثقة في كل مجال خلاقي وطموح الغادة ميزها فاقت بالعزم السباق هند بالعقل تميزها ترقى بالفكر الدفاق بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق نجلاء أدب مجتمع وتسير بخطو تواقي أنهينا اليوم محطتنا ونسينا كل الإرهاق فالصدر مليء بكلام هو أشرف ما في الأوراق آي الرحمن ستحفظنا وبها سنطير لآفاق أكرم يا رب معلمة تسعى للبذل بإشفاق يا رب وحقق غايتنا فبدونك ليس لنا واقي فالصدر مليء بكلام هو أشرف ما في الأوراق آي الرحمن ستحفظنا وبها سنطير لآفاق أكرم يا رب معلمة تسعى للبذل بإشفاق يا رب وحقق غايتنا فبدونك ليس لنا واقي أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي فالنور بجنتها في كتاب الخلاق في صحبة أزهار قصت بالصدق حديث الإشراق وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق وأتيت
وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق. أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق. في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق، وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق. فأثير براءتها سحر أمثال رزينة أخلاقي، وجنى تسبيك ثقافتها تأتيك النبع الرقراق. أما الأخلاق فجوهرة تبدو كالضوء البراق، وتفاؤل رغد يمنحنا بشرا في أقصى الأعماق. وريوف تحلق مبدعة بسماء الإبداع الراقي، وسجا تمتاز بإيثار وتبيع الفاني بالباقي.